ابن اختي محمد. خالي الحمد لله على السلامة. الله يسلمك، الله يسلمك. شلونك خالي؟ الحمد لله. شنو هالصار تخبل، طايح لك جو مصور، شنو هالجمال هذا؟ قميص ابيض وشعر ابيض، صار كأنك طحين صفر، كونه خبزك هسه. اوه نسيتني اعرفك على زوجتي. زوجت؟ تفضلي. نداوي البحيري، فتاة مصرية تعرفت عليها وتزوجتها على سنة الله ورسوله. اسمها رنده؟ إيه. أعرفك ابن اختي محمد. إيه، مبين شكلها يرند الروح. استريح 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 خالي. لا تروح اقعد منك خالي، منك عافية، روح اقعد على الحائط، طيب كلف وروح اقعد. اهلا وسهلا، انا محمد قاسم السيولي. سيولي؟ يعني ايه سيولي؟ انت مو رنده البحيري يعني عندكم بحر، انا سيولي يعني عندنا سيول وفيضانات هالايام. إيه. ازيك يا محمد؟ زي شو تقول؟ زيك شو زين؟ قلها شو زين؟ ضل شعب ضل صخام. مش فاهمه قصده ايه؟ يعني انت ما تفهمي شيء حشي؟ انت جاي تحكي وياها. مصراقي خالي، مصراقي، جاي اخبط لها مصري وعراقي. بابا هي قالت لك ازيك، يعني شلونك؟ اقول له خالي هاي شلون اقتنعت فيك وتزوجتك؟ شلون؟ اكو فرق كبير بيناتكم، فرق بالعمر، انت كبير وهي صغيرة، وفرق بالشكل، هي ترد الروح وانت تلعب الروح. الانسان مش بشكله ولا بعمره يا محمد، الانسان بجوهره. جوهر، وهذا الف ما عنده، منين جوهره هذا؟ جوهره يعني اللي جواه. جواه خالي، هاي حابة مصارينك. خالي محمد، زواجي انا ورنده هو تعزيز العلاقات الثنائية بين البلدين. فرئيسنا قبل ايام مو راح لمصر وعقد اتفاقية بمصر؟ إيه؟ فقلت احنا الشعوب ان فائدة بهاي الاتفاقية لو لا، والحمد لله والشكر احنا علاقتنا كمواطنين جيدة، ولهذا السبب تزوجت. يا محمد انا حبيت خالك قوي من اول جملة قالها لي، قال لي يا رنده انا عايزه اتجوزك عشان تعزيز العلاقة. تعزيز العلاقة، هو بحياته ما طب البيت بعلاقة الطماطه، انه بيسوي تعزيز علاقة بين البلدين. انا قلت لك انت شفتيه شايب وقديم، قلتي هذا بيه ريحه الفراعنة. فراعنه؟ انت تعرف الفراعنة؟ طبعا احنا عندنا هواي فراعنه. عندكم فراعنه فين؟ قبال بيتنا فرع، بظهرنا فرع، بالشارع فرع، هواي عندنا فراعنه. ايه اللي بيقولوا الجدع ده؟ قصده البلدين لهم تاريخ عظيم، مثلا انتم عندكم حضارة وادي النيل، احنا عندنا حضارة وادي الرافدين. صح، عشان كده دايما في حب وتفاهم وود بين المصريين والعراقيين. خالد قلها خططي لي رقم ناديه الجندي. يا ناديه الجندي، لقوم على السريع جيب لنا لقمة، خلينا ناكل، جوعانين احنا. انا جعانة قوي، لو سمحت عايزين ناكل. خالي هاي مصرية، شو اوكلها؟ اسوي لها تشريب ليلى علوي؟ لا، هم متعودين على الملوخية. خالي انا ما اعرف املخ. يا ست رنده اعمل لك مقلمه. مقلمه شنو؟ خالي مخلمه. يعني ايه؟ يعني ما ابيض. قصده طماط ابيض. لا اكل فول. تي الفول ودي البنزين خانه تفول. يا بنزين خانه، فول معناته باقله. لو ما فيش فول اكل كوارع. خالي هاي تريد تاكلني. شلون؟ هي تقول اذا ماكو فول اكل كوارع، وبس انا اكرع. هسه انا شنو تورطت فيكم؟ اسمع يا محمد، خالتك من هاليوم والست هانم، اركض سوي فطار طاجن دوالم. شنو دوالم خالي؟ مجموعة دولمة. ما عندنا كشمش ضال يا ست قطاطة، ايه رأيك نقليش بيض وطماطة؟ ما عندناش كشمش. شو؟ شنو ما عندنا كشمش؟ هسه شنو تورطت فيكم؟ اسمع يا محمد. اسمع كويس. أيوة، اسمع اللي جاي ده. سامع. انا عارفه ان انا هقف هنا. يلا. ما عندنا كشمش ضال يا ست قطاطه، اقريك اقريك. يلا. ما عندنا كشمش ضال يا ست قطاطه، اقريك. شنو هاي؟ يلا. فقلنا احنا الشعوب عسى ولعل انه ان بها فائدة. بس شوف لي اكو عسى ولعل، منين جاي يجيبها؟ منين جايبها عسى ولعل؟